الا ما قرضناهاش بحال هكا، وغادي يعمي الناس اللي حاولوا يهرسونا ويطفيو الضو ديالنا. سولوني على سر الابتسامة الدائمة ديالي، قلت لهم راحة ربانيه، الحمد لله. سولوني كيفاش كنطيح وكنوض دغيا، وصحاباتي مسميني سريع واتزم. قلت لهم فاش كنوصل لشي محطة كنوقف، كنفهم اللغز، ما كنتعطلش بزاف، وكنجمع حوايجي وكنكمل طريقي. سولوني على سر القوة ديالي، قلت لهم هاد العصا هادي كتبان ما فيهاش الضو، ولكن الا ما قرضناهاش بحال هكا وغادي يعمي الناس اللي حاولوا يهرسونا ويطفيو الضو ديالنا. خاصك تطيح وتنوض، تاكل العصا وتفهم الدرس وتنوض تكمل، وتعاود تطيح وتنوض بزاف ديال المرات، وما تستسلمش، باش يشعل الضو ديالك، باش تخرج احسن ما فيك. الضربة اللي ما كتقتل كتقوي.